السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة فن الحياة مع أمينة. إن شاء الله غنشارك معكم واحد الوصفة ديال البرد والحساسية. وصفة زوينة البنات، وصفة زوينة رائعة، بغيتكم إن شاء الله تجربوا لوليداتكم وحتى ليكم نتومايا. عندي هنا نص كيلو ديال الشريحة، وعندي رابعة ديال الثومة الحمراء. هاد الثومة مع الشريحة راني غادي نشدهم، غادي نفورهم، وغادي نصاوب واحد الوصفة للحساسية والبرد. عندي هنايا نص كيلو ديال الشريحة، وعندي رابعة ديال الثومة. غادي نغسلها مزيان، وغادي نشدها نفورها هي والثومة. وصفة مزيانة للبرد. انا هاد الوصفة البنات راني مجربها في البنات، في بنتي انا كانت عندها الحساسية مدة 5 سنين، وهي عندها الحساسية. الحمد لله الحمد لله، فضل الله سبحانه وتعالى. ثم هاد الوصفة هذه كيجيب الله الشفاء. كانوا خرجوا لها الرابوز باش ديرو الساعة، الحمد لله ما دارتوش. و... وتبعت لي انا غير هاد الوصفه هذه. 5 المكونات اللي في هاد الوصفه: عندي زيت العود، وعندي عسل الحر، وعندي حب رشاد، وعندي الشريحه، وعندي الثومه. تبعتها لها مده تقريبا راجيه ل5 سنين وانا متبعه لهاد الوصفه هذه. مرضيت ضربها البرد، ومشيت ديتها عند الطبيب، وقال لي الطبيب قال لي بنتك عندها الحساسيه. قلت لي راه عندها 5 سنين. قال لي ما يمكنش تكون عندها 5 سنين وما هبطاش لها الصدر ديالها. قلت لي انا كندير ليها غير الشريحه مع الثومه والعسل الحر. قال لي مزيان مزيان، هو نيت قال لي مزيان تديري لها هادشي. والحمد لله ما عاوداش لها الصدر ديالها، بقات لها في نيفها. ولكن ملي كدير هاد الوصفه هذه ما كتبقاش تعطس، الحمد لله كتوقف من العطيس. وحتى بالنسبه لتضربوا البرد هكا، غير البرد عادي، كتحسوا بريوسكم ضربكم البرد، كديروا غير معلقه كتسخنوها دفوها وكتاكلوها، وكيجيب الله الشفاء على هاد الوصفه هذه. عندي هنا الشريحه بعد ما غسلتها كنحيد لها ديك النباته ديالها، ودرتها مع الثومه غنديرها بالقشره ديالها. ودرت واحد شويه ديال التمر. مع التمر تيكون هاد التمر حلو، هاد الرقيق تيكون حلو على حساب الثومه، كتكون شويه مجهده. انا ربعه الثومه ما غاديش نديرها كامله، غادي ندير دوك الريوس يكونوا كبار شويه. غنفورها بالقشره ديالها. حب رشاد هذا ما غاديش نديرو يفور معاها، حتى نطحنو معاهم مع هاد الشريحه مع الثومه. غادي نطحنهم، ما غاديش انا موالفه كنت كنديرو نعمر به الشريحه، ولكن من الاحسن ما نطيبوش، نديرو اخضر احسن. غادي نديرها تفور في البرمه، طيب مزيان. ما تطيبش كاع بزاف، ماشي طيبوها كاع، المهم في الجد وصافي. الطياب ديالها في الجد. هيا بعد ما طابت فارت، انا خليتها حتى بردات، ما بغيتش نطحنها سخونه. كتعرفوا ان البلاستيك ديال الماكينه ما خصش يتلاقى مع السخون، من الاحسن تتبرد شويه. غادي نشد ديك الشريحه، نشدها نطحنها مع الثومه ومع حب رشاد ومع زيت العود. انا اختيار ديالي درت شويه التمر مع البنت السيده اللي مصايبها عليها عندها فقر الدم. قلت هي هاد الوصفه هذه من الاحسن الحمد لله غتعالج فقر الدم وغتعالج حتى الحساسيه. غادي نديرها نطحنها. كتعرفوا ان الشريحه زوينه، لا ما مدوده ما والو. انا موالفه كندير الشريحه البلديه ديك الكحله، ولكن ما متوفرش عندي. موالفين كنجيبها من البلاد. الساعه تقريبا عامين هذه ما بقيتش جبتها. ديك الشريحه البلديه كتكون احسن، ولكن حتى هذه راه مزيانه. غادي نشد الشريحه ونطحنها مع الثومه ومع شويه ديال التمر،
مع زيت العود. غادي نقي الثومه من القشيرات ديالها، حتى الثومه هذه ما غاديش تخليها تصوف وتعود في هذيك الصوفه ولا تعود تقدام، حيت الثومه تبارك الله راه ما كتخليش حاجه كتقدام، غتبقى واخا تقريبا واخا تبقى حتى 6 اشهر ما تخافوش منها، ديروها غير في الثلاجه ما تخافوش منها. انا ضروري كل عام كندير هاد الوصفه هذه، كل عام كل عام ضروري من يلاه كيدخل البرد خصني دابا نصايب 2 قراعين نحطهم، 2 قراعين نحطهم هكايا. ولكن هاد الوصفه هذه غادي نصايبها لواحد السيده، ما غاديش ندير فيها العسل الحر، حيت العسل غاديك تتصايبيها ليا وتجيبيها ليا ان شاء الله، معايا شويه بعيده علماتني باش نصايبها ليها، عاد غتزيدها العسل، زيدي العسل داكشي اللي بغات هي. حتى اللي ما في استطاعتوش انه يدير العسل ما يديرش العسل، ما يدير غير هاد العشبه هكا، يدير غير المكونات هكايا وصافي ياكلهم بلا ما يدير العسل، راه التمر تا هو راه كيحليها. غادي نزيد شويه حب رشاد، غندير شويه هنا، هما كاينين حب رشاد كاين 2 معالق كبار، غادي نطحنهم تما غيطحنوا. راكم عارفين زيت العود حتى هو عارفين تبارك الله، هاد لا حب رشاد ولا الشريحه ولا الثومه تبارك الله راه فيهم فوائد صحيه. غادي نطحنهم، راه هاد الوصفه هذه تقريبا كنديرها مده 5 سنين دابا ولا اكثر من 5 سنين، وانا دائما كنديرها كل عام، كندير هاد الوصفه هذه كل عام. راه غيطحن حتى حب رشاد حتى هو غادي يطحن ماشي مع هاد الشريحه مع الثومه مع التمر، غيطحنوا غيتعلقوا ويعودوا معلكين. حتى بغيتو تاكلوهم بلا عسل ماشي مشكل، اللي ما عندوش باش يشري العسل راه غادي يمشي على حساب الاستطاعه ديالو. غادي نزيد شويه زيت العود باش ما يتوقفش ليا الماكينه، باش تطحن باش تساعد على الطحين، داك زيت العود حتى هو غادي يساعدك على الطحين باش نطحنهم. شوفوا انا كنصحكم نصيحه البنات، نصيحه الاخوات، الله يجازيكم بخير، هاد الوصفات ديروهم لولادكم وليداتكم، راه كيقووا المناعه، راه مزيانين الحمد لله، مزيانين البلد الحمد لله. حنا بلادنا زينه، عندنا كل شيء الحمد لله رخيص، عندنا كل شيء. دابا انا ضروري الا ما كانت عندي شي ديال العشب في الدار كتكون ناقصاني شي حاجه، خصني ضروري الزعتر، الشيح، داك الحلبه، هذاك الصانوج، حب رشاد، اللويزه، هادشي كلشي تيكون عندي في الدار، الكمون، النافع البلدي، هادشي كيكون عندي، الشيح ضروري هادشي كيكون عندي في الدار، كنجيبو كنقيه وكندير في قريعات وكنحطو اي حاجه. القرنفل، حتى القرنفل حتى هو راه مزيان، ان شاء الله غندير لكم شي فيديو ان شاء الله على القرنفل، حتى القرنفل حتى هو مزيان مزيان. وهذه والخزامه ضروري، الخزامه عندي في الدار، هادشي راه الله راه كيشهد عليا، هادشي ديما كنجيبو انا وكنقيه وكنحطو في الدار. اي حاجه، هاد العشوب اللي كيكون عندنا في الدار، اي حاجه كيجي يكرم الله وجهكم كيشدكم كيحرق البول هكايا، كديروا هذاك الشيح مع الزعتر مع داكشي وكتطبخوه مع الحلبه، حتى هو راه مزيان حتى هو الحريق، الدراري الصغار ولا حتى الكبار. حنا الحمد لله راه بلادنا زينه، الحمد لله بلادنا زينه وعندنا كل شيء الحمد لله متوفر، خصنا غير حنايا نديرو، خصنا حنا نتحركوا شويه، ما نبقاوش نعكزوا. انا كاع الاخوات راه كيشاهدوني تاع القناه كلشي ديما كنصحهم، ديما كنصحهم كنقول لهم هادشي ديما نعودوا شرو حطوا في الدار،
ما تبخلوش على ريوسكم بهذا الشيء ديال العشوب وتحطوهم في الدار. راه غادي تشرو غير 2 دراهم 3 دراهم غير 5، نديرو حنا كاع 5 دراهم الحاجه، ويكون هذاك الشيء عندكم موفر. بالاخص البرد دابا، البرد حنا محتاجين الزعتر، محتاجين هذه شكون ولا هي هذيك القزامه. هادشي كلشي حنا محتاجين ليه يكون عندنا في دارنا، يكون هادشي عندنا في الدار، يكون موفر لينا. داك شكون اللي هو يا القرنفل رانا كان يوميا ضروري كنهز قرنفله كنحطها تحت نسالي يوميا. القرنفل راه مزيان صحي ومزيان للكبده، مزيان الحساسيه حتى هو راه غني حتى هو. عندنا انا دابا هاد الاخت كنت مصاحبه معاها، راه هي اللي خلاتني انايا نعود من محبين الشيء ديال العشوب. حنتي مسكينه كانت كتنصحني ديما، تقول لي اي حاجه جيبي وديري لولادك. ومني كانوا ولادي صغار صراحه، انا الله يجازيها بخير، الله يجازيها بخير، الله يرحم لها الوالدين، كانت ديما كتنصحني، كتقول لي ديما هاد العشوب ديالهم عندك في الدار، ديما حطي هاد الشيء عندك في الدار. شدك غير شي وجع هكا تنوض ديري شويه الحلبه طبخيها وتشربيها كيفوتك الوجع. انا دابا هادشي بالتجريب ديالي، بحكم التجريب ديالي هادشي، داكشي علاش انايا كنشري هاد العشوب نحطهم عندي. انا دابا طحنت الطحنه الاولى والطحنه الثانيه، راه تبارك الله هاد الكميه راه خرجت ليا جقراعي. هنا غادي نقوي الثومه، حيت الثومه باقي عندي، الثومه ما درتهاش كامله، غيجيني الخليط شويه مختلف على الاول، ولكن انا غادي نخلط داك الخليط مزيان. انا هادشي راه كنقول لكم والله اللي كيشهد عليا، والله راقب عليا، راه ماشي كنكذب عليكم. قلت لكم هادشي كامل شروه حطوه في ديركم، بالاخص البرد. واللي عنده الوليدات، الصغار، شي مروت، حتى مروت حتى هو راه مزيان. نشري هادشي كلشي نحطوه 5 دراهم 3 دراهم، نحط هادشي عندي في الدار. اي حاجه احتاجيتها راه كنلقاها قدامي. هانت بعد ما درت الثومه ودرت داك التمر حتى هو درتو طحنتو، شوفي كيفاش خرج هذا اللون. ماشي خرج ليا بحال اللون، ولكن حيت هذا فيه الثومه بزاف، ولكن انا غادي نخلطهم مزيان وغادي نديرهم في قريعات، وغادي نديرهم في الثلاجه، وندير قرعه كبيره وقرعه صغيره. انا كنصح الاخت اللي غديها راه غدير 2 قريعات غديرهم، دير القرعه اللي غادي تعود تاكل من هنا يوميا، والقرعه اللي كتكون من سيمانه لسيمانه. غدير التخليط ديال سيمانه في قرعه، التخليطه ديال سيمانه غديرها في قرعه، هذيك اللي غتعود تحلها يوميا تجبد معلقه منها تدفيها وتاكلها. والقرعه الكبيره كتخزن، كتسدها مزيان باش ما يدخلش ليها البرد، باش ما تخسرش لينا تبقى حتى 6 شهور. ما تخافوش، تبقى حتى 6 شهور، تبقى حتى 8 شهور. انا واحد المره بقات عندي عام وهي عندي، ولكن كانت عندي واحد القرعه مختصه بهذا الشيء ديال هذا الشيء هكايا، كتسد مزيان عندها داك الفينطاج مع الجناب، ما كيدخلش ليها البرد. بقات عندي عام ما خسرت ما والو. غادي نعمر هاد القرعه، غتبقى لي واحد القرعه صغيره من قرعه كبيره. هاد القرعه كبيره ديال الكوفيتير، انا عندي قرعه هادي ديال الكوفيتير وعمرت قرعه صغيره. كتهزي معلقه كتدفيها، وهذا الشكل النهائي ديالها. ما تنسونيش في الاشتراك في القناه ديالي، وشي كومونتير زوين من عندكم، والله يجازيكم بخير على الشير.